على المزرعة أو رايحين لمكان بعيد، أو مثلا ما كان معكم رصيد على الموبايل لتفتحوا من الإنترنت، ففيكم تلعبوا بألعاب كتير حلوة ما بتحتاج إنترنت. فحطوا لايك لهذا الفيديو، وإذا حبيتوا هيك نوع من الفيديوهات اكتبوا لي تحت بالتعليقات إنه بدكم لسه ألعاب أكثر أحكي لكم عنها لحتى أعمل لكم هي الفيديو سلسلة كاملة منه. وبس خلونا نروح هلا للفيديو. بهي اللعبة فكرتها المحاربة، أنا الشخصية الخضراء وفي وراي مثل حلقة، بهي الحلقة بقدر علق أي لاعب وصير زته لمكان بعيد. هاي خناقة، تعالوا لهون كلياتكم قتل. تعال زتيته. فريق سلام انت. سلام. يس، شايفين كيف بقدر اعمل اي شيء باني انا امسك اللاعب. تعالوا بوب لحشته. لا تمسكني، اتركني. اوه لحشته الاثنيناتهم. هي اللعبه كثير حلوه انه هي بس هيك خناق ومسكه وقتال وعم طير الكل. طرت كاني انا طرت. اوكي كبست على شيء. هلا بمسكهم اثنيناتهم. تعال لك، تعال انزلوا. اوي بعد بلا الا تزق. او ماي جاد ضربني.